الله الرحمن الرحيم. المسكات تاع المطرق، شوف، كاين اللي يشد هكا وكاين اللي يشد هكا من الكعابه كيما نقول من المؤخرة تاع المطرق، وكاين اللي يشد في الوسط هكا ولا هاك، وكاين اللي يشد هكا. هذا اللي يلعب في الضيق يشد هكا، خلاص، يشد هكا، يخلي له هذا l'espace، parce que هذا l'espace راح يرد به على وجهي ويرد لي même temps و même temps يرد لي la poignée تاعي. خلاص، من بعد نوصلوا ليه. ثاني في العصا كاين طريقه الدفاع شغل statique، شغل statique هكا، نباري هكا، هي جاية الضربة نباري هكا، واحده، زوج، واحده، زوج، ثلاثه، أربعة، خمسة، ستة، هكا نباري. خلاص، كي شغل لي في بلاصتي. وفي بعض الحالات نبدا نباري ضربه بضربه. ضربتني طرشه، انا راح نضربك طرشه، تزيد تضرب طرشه اخرى، نضرب انا ذما، تضرب راس نضرب انا هاك، تضرب كتف نضرب ثاني نص، نضرب هاك، الاخرى هاك، كيف كيف. شغل اللي راح نتعامل معاك donc انت راك تضرب وانا راني نضرب. علاه؟ هذه الطريقة تخليك دير المسافه، شغل اللي دير الوقت لروحك باه تضرب. خلاص، par exemple انا انت راك جايب لي راس، راك جاي تضربني راس، وانا راني داير المطرقة هكا. انت كي تجي جايب راس، انا نخرج، انا ما نخرجش هكا، ما نخرجش هكا. شو كيف ندير؟ انا ندير هكا هكا، ندير هكا. خلاص، ها هو الراس تاعك راه جاي، انا نضربو هكا. خلاص، نبلع على روحي هكا. علاه؟ خاطرش des fois كي تلعبوا مع الشيوخه، هاو ضربك زوج طرش، ومن بعد الراس ما يضربكش هكا، ما يضربكش الراس في بلاصتو، يضربك في عنقك، يفوتها لك منها. زعما كي كانت راك داير هكا ويفوت لك المطرق منها، تجيك الضربة اللي هنا في عنقك. خلاص، بصح انا لو كان نضربو هكا ويفوت مطرقو هكا تحت عنقي، هنجيبها له في الفم. خلاص، على هذيك هذه الطريقة مليحة باه ترد بها. شي لازم توالفها، خاطرش فيها شوية retard. خلاص، فيها شوية retard وماشي دائما نستعملها. نستعملها في حاله كنت في الضيق، في حاله كنت في الضيق، ما نبقاش غير مباري، ما نبقاش غير ندير هكا. خلاص، لازم نضرب ضربه بضربه. هذا هو، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.